السلام عليكم ومرحبا بكم مع وصفات أم ويلة. جبت لكم اليوم وصفة الياغورت تاع القرع بتكلفة جد قليلة، غير ب5000، وحنا خدمنا ريتلة تاع ياغورت منزلي للأطفال تاعنا. إلا راكي جديدة معايا في القناة ديري لي j'aime وديري لي abonner، فعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. تبعوا معايا المقادير. واش عندنا هنايا؟ عندنا ريتلة تاع حليب، انا استعملت تاع شكارة عادي، ونحكمو une boîte. La boîte اللي تحكميها لازم تكون النيلون تاعها شوية خشين باش راح يروب لك bien. هذيك الشكاره تاع الحليب رانا راح نديرو نص شكاره في الكاسرونه ونحطوها فوق النار تسخن، ما نخلوهاش تغلي، تسخن، والنص الاخر راح نديروه في هاد الباطه porte-manger هذه اللي تكون شوية خشينه، ماشي دوك الرقاق، باش يروبنا تمتم. نحكمو باطه تاع ياغورت، انا استعملت هاد الماركة تاع Forte، نتوما استعملوا le goût اللي راكم رايحين ديروا l'arôme تاعو. انا حوست على la fraise، ما كانتش متوفرة معايا la fraise ودرت la vanille، معليش وجاني بنين، واستعملت معاه l'arôme تاع la fraise. نتوما راكم رايحين تستعملوا banane استعملوا معاه l'arôme تاع ال banane، الا راكم رايحين تستعملوا تاع فرامبواز خدموا l'arôme تاع فرامبواز هكايا. وهاد الياغورت راح يمد فيه المادة اللي تختمر، فيه مادة بزاف طالعه، معناتها راح يخمر لكم تمتم. درنا l'arôme تاع la fraise وزدنا 3 ملاعق كبار تاع سكر. شتها هنا جاتني شوية كلاغ، دوك نزيد لها l'arôme. هنا l'arôme راكم رايحين تتحكموا بها كيما تحبوا، la couleur اللي تحبوا تحصلوا عليها. هكا نزيدو نكملو نخلطوها bien، ونص ليتله الاخرى راه حاطينها فوق النار تسخن، ما نخلوهاش تغلي، غير نشوفوها راح تغلي نطفو عليها. هكا ما غلاتليش، سخناها برك، غير تكون راح تغلي نطفو عليها عفوا. نحطوها فوق هذاك الحليب اللي كان في الباطه، نزيدو نخلطوها bien هكذا ونغطوها ونغطوها bien بال torchon يكون خشين، ونحطوها في بلاصة دافيه مده ليلة كاملة. هكذا انا هكا غطيتها وزدت لها طرشونه من الفوق وحطيتها غير فوق الفريجيدير، كيما نعرفوا فوق ال frigidaire toujours يكون دافي. حطيته مده ليلة كاملة. هاي لك هنا غد من داك بعد ما خليتها بات الياغورت تاعي، شوفوا كيفاش ولا ما شاء الله، جا روعه. غير ب5000 شكاره حليب وباطا ياغورت راح تخدم لنا ريتله تاع ياغورت. هكذا هنا نحطوه في القرعة، درت لها لمبوط باش ما يسيليش من ولا من. شوفوا كيفاش يجي، الله الله، حكم روحو ويجي معلك، même البنه تاعو روعه. وانتوما le goût اللي تحبوه، يعني البنه اللي تحبوها اختاروها. تقدروا تخدموا citron، تخدموا كيما قلت لكم فرامبواز، تخدموه banane، مشماش، كاين كامل هاد les goûts. هاوليك نكمل كامل، نعمر هاد الكمية كيما راكم تشوفوا. ودوكا الياغورت تاعي حطيته برد، كي برد لي bien جيت وريت لكم القوام تاعو. شوف كيفاش يجي معلك وثقيل. الى عجبتكم الوصفة تاعي تاع اليوم البنات ما تنساونيش j'aime و abonner. نتلاقاو مع وصفه جديدة، نقول لكم سلام.